انتم شفتوا الاحداث الاخيرة اللي وقعت في فلسطين وتوقف الحمد لله، نقولوا الحمد لله توقفت الحرب على غزه، توقف اطلاق النار، ولكن شفتوا التهاليل ديالهم، الفرحة ديالتهم، مش ما عرفتش انا باش فرحانين، فرحانين بالانتصار. انه انتصار؟ راهم قرروا يوقفوا الحرب ووقفوا الاطلاق، الكبار اللي قرروا عطاهم اوامر وتوقف. انه انتصار؟ وعلاش كترقصوا؟ ترقصوا على جثث ديال الضحايا ديال الاطفال الصغار. ما علينا، شفنا الفيديو الاخير اللي فيه كيرقصوا محتفلين وموراهم خريطة ديال بلادي مبتوره مقسومه، خريطة ديال المغرب، المغرب اللي ساعدهم مرارا وتكرارا، المغرب اللي عطى 90% من الميزانية ديال القدس، المغرب اللي عطى 90% من الاموال باش تيصرفوا هما. المغاربة هما اللي طول السنة وطول الحرب وهم متظاهرين، ورمي البيضة ما تهرس في جميع شوارع المغرب، ما كاينش فين جلسنا وما كاينش فين قعدنا. الان تيقولوا بانهم هما ما معترفينش بالصحراء المغربيه. هذا ورد الجميل وهذا معروف اللي درنا فيهم. هكا خصنا نتحاسبوا، هكا خصنا، هذا هو الجزاء ديالنا. اللي بغاني هو هذاك واللي ما بغانيش شغلو هذاك. تنقول بان تازه قبل غزه، والقضية الاولى ديالي هي المغرب، هي بلادي، عاشت بلادي، فهمتوا؟ وانا مع قرار صاحب الجلاله. ان اسرائيل والصهيون اللي كاينين عندنا هما هادو، هما الجاره الشرقيه، الجزائر، سمعتوا؟ هادو هما الاسرائيليين الحقيقيين. انا ما شفت مع اسرائيل حتى حاجه، ما دارت لي حتى حاجه. انا مع قرار صاحب الجلاله وانتهى الامر. بغاني وبينين، ما بغانيش غلو هذاك، يهمنيش الامر. انا مع بلادي وانا مع الامان ديال بلادي وانا مع اراضي بلادي من طنجه حتى للقويره، ماشي؟ واللي يضرب ليا في بلادي ما نحملوش وما نقبلوش وما نمشيش معاه، لان احنا درنا فيهم غير الخير. يلا شوفوا طنجه وشوفوا المغاربه، شوفوا الخاطر ديال بلادكم مقسومه. يلا زيدوا نديروا معاهم، مازال مازال نحسنوا لهاد الناس. اي نعم الاطفال الصغار بقاو فيا واثروا لي قلبي وقاروني وبكيت، c'est vraiment بكيت على دوك الاطفال، ولكن انا مع بلادي، ظالمه او مظلومه، انا مع بلادي. الصحراء مغربية وغيتبقى مغربيه، شاء من شاء وكره من كره. انا مع قرار صاحب الجلاله كيف ما بيكون نوعه، هو الادرى وهو الاحق انه ياخذ القرار لازم، هو الزعيم، هو القائد لهذه البلاد، هو الملك، هو عارف اش تيدير، عنده رؤيه، عنده بعد النظر. مالك ابن مالك وجدته مالك، عنده بعد النظر، عارف اش تيدير. فبنقول لكم من هذا المنبر هذا، شوفوا الناس اللي خرجنا متظاهرين عليهم وتنغوتوا، شوفوا الناس اللي تنعطيوهم من اموالنا، تتفضلوا علينا حنايا هما باش ياكلوا هما ويشربوا. شوفوا الناس اللي تنحسنوا ليهم، شوفوا الناس اللي خرجنا خلينا شغالنا، خلينا قرايتنا، خلينا كل شيء وخرجنا كنتظاهروا في الشوارع. بغيتوا الحقيقة والصراحه، ما عنديش عدو بني صهيون غير الجاره الشرقية الجزائر، ما عندي انا كاع العدو، سمعتوا؟ وانا شخصيا ما كنافقش، ما كنكذبش، ما كنهللش، ما عنديش التهليلات، ما عنديش النفاق. انا مع بلادي، تازا قبل غزه، انا مع بلادي وانا مع ملكي، واللي داروا ملكي انا معاه فيه. je suis d'accord، je suis d'accord. وعاشت المملكة المغربية الشريفة ولا عاش من خانها، ودائما تحت الشعار الله الوطن الملك. عاش الملك محمد السادس، عاش الملك محمد السادس. الصحراء مغربية والصحراء الشرقية المغربية. تحياتي سميرة ريان.